حاجة توجع القلب، حاجة توجع القلب وخلاص. انا غير نشوفه في الاسلام ورانا غير نتمسخروا، انا غير نشوفه في بيت ربي وفي بيوت ربي. ولاو الاخرين عاقلين علينا ياك، ولاو الاخرين يعرفوا الصبر ويعرفوا كذا. اسمعوه من احداث مروعه. هذا اللي قتل خاوته في العمرة، هذا المزوج يقول لك مختل عقليا. إذا كان مختل عقليا اللي بعثه يأثم. راكم معايا في هذه؟ اثنين، بطلوا من الطبيعة تاع تبعث باباك للعمرة وللحج، بطلوها. أنا ننصحكم، باباك إذا كانك زعيم، أنا نقولها لكم درك، إذا كانك.